الزينات، j'espère que vous allez tous bien. انا في نعمه والحمد لله. نتمنى يا ربي تلقاكم هاد la vidéo فرحانة ومطمئنات يا رب العالمين. اليوم نهار جديد، فيديو جديد البنات. كيما العادة البنات، اليوم جبت لكم اقوى تحدي حصاله بالنسبة للاخوات اللي يقراو في الجامعه، بناء عن متتبعه اللي خلات لي التعليق ديالها لهنا. راح هاوليك شوفوا لهنا البنات، راح لبيت يعني الطلب ديالها ودرت لكم يعني تحدي الحصاله هذا تاع الجامعيات، ولا بالنسبة يعني الاخوات اللي يكونوا يعني ماكثات في البيت، ولا اللي عندهم مشاريع مصغرة مصغره. كي نقول لكم مصغرة يعني مصغرة مصغره. هذه هي البنات. المهم، اولا قبل كل شيء ان نصلوا ونسلموا على سيدنا وحبيبنا المصطفى البنات. من بعد ان شاء الله البنات ما تنسونيش بال j'aime و bien sûr commentaire شباب كيما نتوما يا غاليات ديالي. يلا تبعوا معايا الفيديو حتى الاخير هكا باش تفهموا exactement كيفاش هذا التحدي، و bien sûr واش هما النصائح اللي نقدمها لكم، ولا كيفاش ندير انا شخصيا باش يعني نكمل الحصاله تاعي وما نفتحهاش، وكيفاش نتحدى نفسي ونكمل هذا التحدي ونوصل للهدف ديالي. بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا المصطفى. بسم الله نبداو. هنايا البنات كما راكم تشوفوا هنا، قلت لكم هذا التحدي خاص بالجامعيات، ولا اللي تقدر هذا التحدي يعني تسميه تحدي تاع الديون ولا ذهب، اللي يكونوا يعني خاصة يعني العزبات يقدروا يديروا هذا التحدي، لانه راه سهل وماهل البنات، وفي الاخير راح تفرحوا ب la somme اللي حتلقاوها. هذه هي البنات. كما راكم تشوفوا هنا البنات، هنا درت جدول كما راكم تشوفوا لهنا. هاوليك درت 10 خان 10 10 عفوا 10 خانات، 10 اعمدة افقية هكذا يا البنات، على خمسة أعمدة بالعرض كما راكم تشوفوا هنا. هنا رقمت من 1 حتى ل50. هنايا يعني 1000 فرانك، 2000، 3000، 4000، 5000، 10000، 13، 14 حتى ال50 هو العدد الأخير اللي هي 50,000 البنات. هذه هي هكا باش ما نطولش معكم الفيديو، يجيكم يعني خفيف وظريف. كما شفتوا لهنا البنات، يعني فهمتكم كيفاش يعني ديروا الجدول تاعكم، و bien sûr تقطعوه وديروا سواء في الحصاله ولا تقدروا ديروا هكا juste ما في ال cahier وهي، ولكن من الاحسن تقطعوه، تجيبوا المقص و bien sûr تقطعوه وديروه في الحصاله ديالكم باش وتحطوه في بلاصة اللي يكون زعما في la rentrée تاع الباب ولا عند راسك هكا كي تجي ترقدي، باش كل ما تدخلي البيت ديالك ولا تدخلي لدارك تشوفي الحصاله تاعك باش ما تنسيهاش، دائما تتفكريها وديري يعني الصرف اللي بقى لك تاع la journée. هذه هي البنات. و bien sûr بعد ما نكملوا هذا التحدي ان شاء الله يا رب العالمين راح نلقاو 1,075,275,000 في ظرف 50 يوم. هنايا البنات، اللي دائما نقولها لكم يا البنات هي انه ما لازمش يعني تتقلقوا على المدة تاع وقتاش تكملوا الحصاله، ولا تقولي ما نديرش هذا التحدي ما يساعدنيش لانه راه في 50 يوم، ما يهمش وما عنديش باش ندير يعني à chaque fois نحط في الحصاله. هذا التحدي البنات هو انه دائما اللي نعاود نقولها لكم هي المهم هو الهدف، هي لما تكملي الهدف ديالك وتلقاي هذيك la somme اللي راكي حابتها باش ديري بها الحاجة اللي راهي في بالك. هذه هي البنات. اما ما يهمش حتى لو كانت تقعدي فيها عام ما يهمش، خاصة يعني الماكثات في البيت اللي ما يكونش عندها خلاص يعني مصروف في يدها خطرات هكذا برك. et voilà البنات، اول حاجة اللي ننصحكم بها هي انه لما اي حد تحدي اللي راح ديروه ديروا un objectif في راسكم هكا باش تسعاو له، باش تخدموا له. هذه حاجة الاولى. قلت لكم التحدي هذا لما تكملوا راح تلقاو 1,275,000، تقدري ديريها يعني في ظرف كما يقولوا à chaque fois كل ما تكملي هذا تزيدي ديري واحد اخر، تزيدي ديري واحد اخر، في ظرف عام تقدري تلمي الله يبارك une somme ما شاء الله، تقدري تشريها ذهب، تقدري ديري بها مشروع، تقدري ديري بها un stage، ديري بها بزاف صوالح اللي راهم خاصينك اختي الكريمة. او كاين تاني الاخوات، يعني خاصة الاخوات اللي يكونوا في الجامعه، كاين صوالح اللي تقدروا يعني تجيبوا بهم المصروف ديالكم. كما يقولوا اول حاجة هي يعني كاين مشاريع كما قلت لكم يعني مصغرة تقدروا تجيبوا بهم المصروف ديالكم، اللي هو تقدروا par exemple تكوني تمانيبيلي شوية الحلاقه، كيما par exemple تقدري تابليكي des fois هكا. اخوات كاين خيات اللي يحبوا تخدم شعرها، خاصة يعني في les week-ends، خاصة اللي يكونوا يعني يكونوا في la résidence ويقع يعني من ولايات بعاد هكذا، تقدروا ديروا لهم ديري par exemple lissure، تقدري ديري par exemple épilation تاع ال visage، تقدري ديري par exemple les couleurs، زعما la couleur تابليكي لها la couleur على شعرها. هذوما كامل راهم مشاريع مصغرة اللي تقدر تقتنيهم الاخت ولا يعني. عزبه اللي تكون تقرا في الجامعه، ولا par exemple ثاني تقدري تلمي كاش 200، 300، حتى 500، تشري ال cosmétique اللي يكون bien sûr نوعا ما رخيص، وتقعدي تبيعي في la cité وين تريزيدي فيها. هذه هي البنات. وتقدروا ثاني ديروا كيما تعرفوا، يعني دوكا راهم بزاف tendance الكيكات تاع الروسية ولا الكورية اللي يجوا هكذا في اكواب تاع soit تاع تاي، ولا اللي يجوا يعني في les boîtes هكذا، يجوا غير قدنا هكذا صغار وتزينوهم، راهم كيما يقولوا، عفوا، راهم يعني tendance. هذه هي البنات. وتقدروا تاني aussi كما قلت لكم البيع والشراء اللي واحد يعني يركز عليه، كما الملابس الداخليه، راهم يمشوا بزاف بزاف، ولا تشري par exemple des paquets هكذا، تشري la quantité تاع paquet كبير تاع les serviettes اعزكم الله، وتقدروا تبيعوهم حتى بالوحده. تقدري تبيعهم الالفين. des fois هكا كي طيح اختي يعني en urgence ولا، تقدري حتى تبيعي لها انت يا اختي الكريمه. هذه هي الصوالح يعني اللي تمشوا يعني بزاف بزاف في الاقامة الجامعيه، خاصة الاخوات اللي يكونوا مريزيدين، يعني يقعدوا يباتوا لتما، يقعدوا يعني بال 15 jours ولا ب la semaine باش يهبطوا لديارهم. هذه هما البنات. و bien sûr نقول لكم خياتي انه هذا التحدي باش ديريه هي انه لازم bien sûr كان لازم تنحي الكماليات اللي تكوني دايرتهم دائما، تشري par exemple هذيك الخرجه تاع par exemple chaque week-end ولا chaque 3 jours مع les amis ديالك، زعما تخرجوا هكا تفطروا برا ولا تعشوا برا، هذوك كامل نحيهم. هذوك اللي تروحي تشريهم زعما خطره طاكوست، خطره بيتزا، خطره هذه، خطره هذه، حاولي انك هذاك المصروف اقتنيه يعني وخبيه وديريه في الشحيحه ديالك. هذه هي حبيبتي، يعني لازم تنحي الكماليات وتنقصي ال maximum. وهذاك transport اللي دير à chaque fois، يعني تحكمي clandestin، ما تحكميش clandestin، طلعي في البيس ولا plutôt في الكوس تاع الجامعة هكا، باش يعني هذوك الدراهم اللي تروحي تحكمي بهم طاكسي ولا تطلعيهم في البس، خبيهم في الشحيحه ديالك هكا، راح يساعدك. يعني هادو هما النصائح اللي نقدر نقدمها لكم اختي الكريمه، يعني بالنسبة يعني الاخوات قلت لكم اللي يكونوا في الجامعه. انا اكدت في هذا الموضوع على الاخوات اللي يكونوا في الجامعيات. اما الماكثات في البيت يقدروا يديروه، يعني يديروه ما يحدوش بالوقت، يعني ماشي لازم حتى 50 يوم، وتقدري تخصصه كيما تحبي. تقدري ديريه يعني ربات البيوت تقدروا يديروه للدخول المدرسي العام الجاي، ولا تقدري ديري تشري به ذهب، ولا تقدري تخلصي به دينك، يعني تقدري ديري بزاف. ولا كش ما كي خاصة في الكوزينه، كيما راكم تعرفوا راه قريب سيدنا رمضان ان شاء الله، ان شاء الله يلقانا لا فاقد ولا مفقود يا رب العالمين. تقدري ديري كيما نقولوا تشري المعلم خاصينك في رمضان. هذه هي البنات التحدي تاعنا تاع اليوم. كما شفتوا قلت لكم يعني راه سهل ومهل، فقط العزيمة والارادة وتلحقوا باذن الله تعالى. هنا البنات لحقت la fin تاع la vidéo. bien sûr خياتي اللي راهم لاحقين معايا la fin تاع la vidéo، ما تنساونيش بال j'aime هكا باش يطلع في محرك البحث و كما يقولوا يستفادوا خياتنا. هذه هي البنات، وهنا لحقت la fin تاع la vidéo. ما بقى لي غير نقول لكم احبكم في الله، دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم.